اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اشرف الخلق اجمعين صلى الله عليه وسلم. اهلا بكم معانا. تعالوا بقى نعمل شويه تجهيزات لرمضان كده، كل سنه وانتم طيبين. وتجهيزات سريعه برضو، شويه مخللات ناكلهم على طول على السريع، واقول لكم ازاي تاكلوا المخلل بعد يا دوبك حوالي 4-5 ساعات بالظبط. وكمان ازاي يعيش معاكم من غير ما يتهري ولا طعمه يغير ولا يعمل ريم ولا الحاجات دي خالص. اولا انا قطعت فلفل وقطعت شطه وقطعت خيار وقطعت جزر، بس ما كانش عندي كرنبيط، كان نفسي احط فيه كرنبيط. وكان نفسي كمان احط في المخلل المشكل ده كمان لفت، بس للاسف ما كانش حد معدي في الشارع عندنا بيبيعهم يعني، فعملت الموجود. تعالوا بقى نشوف احنا هنقطع ازاي. انا معايا اولا السكينه دي كانت ب5 جنيه بقطع بيها، والسكينه دي كمان بتعمله مزجزج كده زي ما انتم شايفين، شكل بتاع المطاعم بالظبط، بس صحي جدا وما شاء الله حلو قوي واطعم من المطاعم كمان. انا بخرطه بالورب كده علشان تبقى الواحده يعني إيه شكلها حلو. وممكن تقطعيه زي ما انت شايفه. هوريكم بس الفرق بين السكينه دي والسكينه دي. البيضه اللي انا بعمل بها دي الزجزجه بتاعتها واضحه شويه عن التانية، شايفين الفرق اهو. فطبعا ممكن تخرطي بيدي او بيدي مفيش مشكله. بتتباع فين؟ بتتباع في اي محل ادوات منزليه اللي هي رفايع المطبخ، رفايع المطبخ. انا هخلص بقى تقطيع دول. الجزر بنفس الطريقه بتاعه الخيار بالظبط، بقطعه طرنشات كده وببدا بقى ايه اقطعه بالمزجزجه دي عشان تديله شكل حلو. ممكن تحطي في المخلل المشكل اللي انا عاملاه ده قرنبيط وكرنب ولفت وبنجر وزي ما انت حابه. وكمان ممكن تحطي ليمون وزيتون وفلفل اللي هو الحار الزياده عن اللزوم ده. اي نوع مخلل حطي فيه التشكيله اللي انت عايزاها. بس بما ان مش موجود عندي الا الاربع انواع دول فانا حطيتهم. فما شاء الله المخلل اللي احنا اكلنا منه يومها بالظبط، يعني انا عملته الصبح اكلنا منه العصر وطعمه خطير. شوفوا بقى السكينه بقى دي اهي بتنجز معايا برضو وتقطيعتها حلوه قوي. خلصت التقطيع هنبدا بقى نعمل ايه، نشيل بلانشتنا ونشوف هنعمل ايه. المخللات دي كلها انا غسلاها، يعني غسلاها كويس جدا. معايا شويه هريسه شطه كانوا في الفريزر عندي. انا بسوي هريسه الشطه يا جماعه، ما بعملهاش نيه وعينها في الفريزر عشان المخلل لما اعمله ما يبقاش فيه ريم. ده سبب كمان اساسي من ان المخلل يعيش معاكي كويس جدا لرمضان لو قفلت البرطمان كويس وما دخلتلوش هوا. لو هتاكلي منه على طول برضه مش هيعمل معاكي ريم. قلبت مخللي كويس جدا. الخلطه اللي انا هخللها معايا ميه طبعا مغليه ومتبرده، اهم حاجه تكون متبرده. شوفوا لسه حتى متجمده شويه اهي. انا هسيب شويه صغيرين عشان احطهم في الميه او في المخلل التاني. انا عامله برضو مخلل جزر لرمضان، كل سنه وانتم طيبين. جالي بقى شويه جزر كده ناس حبايبنا جابهم لنا، فانا قلت هعمل شويه مربى، عملتهم معاكم الحلقه اللي فاتت، وهعمل شويه مخلل. واما الموسم يكتر شويه هعمل لكم شويه وصفات حلوه، هعمل لكم مهلبيه الجزر وهعمل لكم شويه وصفات حلوه قوي قوي بالجزر. الجزر التاني بقى عملت فيه ايه، غسلته ونشفته زي ما انتم شايفين وحطيته في برطمان ومعاه كام قرن شطه كده زي ما هو كده. لا حكيته بالسكينه ولا قطعت الراس بتاعته ولا اي حاجه، زي ما هو زي ما المطاعم بتعمله. هحط له بس ايه شويه هريسه شطه عشان تديله طعم كده حنط، ولا غزيته بالسكينه ولا اي حاجه. زي ما انتم شايفين كده الطريقه دي هي دي اسهل طريقه للتخليل. طبعا هيقعد شهر واتنين وتلاته وسنه كمان ما يجرالوش حاجه. هتعوزي تستخدميها تعملي ايه، هتطلعي منه وتخرطي بالسكينه اللي انا وريتها لكم دلوقتي وهو مستوي، يعني تخرطي وتحطي في الطبق على طول. انا طبعا جهزت البرطمان اللي هيتخزن والبرطمان ده اللي هناكل منه وههادي منه كمان حبايبي اهو. ما شاء الله طعمه حلو قوي والله، جميل جدا جدا جدا. هعبي بقى البرطمان لانه هياخد معايا وقت جدا في التعبيه، وما شاء الله كميه بالظبط على قد البرطمان. بعد ما هعبيه زي ما انتم شايفين انا هعمل بقى ايه، هحط دلوقتي الميه اللي انا بردتها عشان اظبط الملح بتاعها. انا بظبط الملح وهمي، بزود الملح شويه في المخللات علشان خاطر الملح بيخلي المخلل معايا يعيش شويه. حطيت الميه اهي، حطيتها مكان المخلل المشكل. ليه؟ علشان خاطر المخلل المشكل عايزه الشطه اللي انا حطيتها فيه او الهريسه تبقى عامله معايا اللون ده يعني الاحمر يعني. انا فضيت كيس ملح اهو، الكيس ده تقريبا 300 جرام او 350. طبعا انا بدوق الحدق، وممكن تظبطيه ببيضه او تعاير الميه، يعني كل كوبايه ميه تحط لها معلقه من الملح. هقلب بقى، ما بحطش حاجه غير السكر، هحط الوقت معلقه سكر. طب السكر بحطه ليه؟ عشان المخلل يفضل يقرش معايا. شوف السكر اهو، ده السكر اللي انا بحطه ده، بحط حوالي معلقه. المخلل فضل يقرش معايا كده بسبب السكر. ما تكتريش سكر قوي عشان ما يعملش معاكي طعم متغير، هي معلقه واحده كفايه. هبدا اخد الميه بتاعتي وافضي على المخلل لغايه اما اخلص اغطي وش البرطمان، بس اسيب فيه جزء يتنفس منه، يعني حوالي بالظبط كده 3 سنتي او 2 سنتي ونص، اللي هو اصلا
المسافة بتاعت غطا البرطمان او اكتر شوية. هخلص بقى المية بتاعتي وبعدين هبخله كام بخة زيت وهغطيه. طبعا بما اننا هناكل منه على طول انا مش هحط كيس، فلو انت هتخزنيه حطي كيس عشان يعزل اي هواء يدخله، وحطيه في مكان مظلم. المخللات عايزاها تعيش معاكي حطيها في مكان مظلم علشان تعيش معاكي، حطيتيها في الاضاءة بتبوظ بسرعة. ادي المخلل اللي هيتخزن معايا اهو، هحط له بخة زيت كده والتاني زيه بالظبط ما شاء الله جاهز معايا. اطعم مخلل هتاكليه ان شاء الله بالطريقه دي، سهل جدا وبسيط. واتمنى الحلقه تعجبكم، ومن تجهيزاتنا لرمضان يكون الفيديو حاز رضاكم. شايفين حطيت كام بخة زيت بس على الوش كده عشان خاطر ما يعملش معايا ريم، ومش هيعمل ان شاء الله لاننا في الشتاء والجو برد وغاليين الميه ومجهزينها. هقفل بقى البرطمانات كويس، طبعا ممكن تحط كيس بس البرطمانات دي غطيانها ما شاء الله حابكه كويس واحنا هنستخدم منها على طول. وادي شكل المخلل. يا سلام بقى لو في شويه لفت وشويه قرنبيط، اما بس الشتاء يجي علينا شويه كده هنعمل شويه مخلل مشكلين زي دول واحلى كمان. كده جهزنا رمضان حاجات بسيطه وموجوده في البيت وباقل الامكانيات. واتمنى حلقتي تعجبكم، واكتبوا لي كومنت حلو كده عملنا الجزر لرمضان وهنفتحه مع بعض وهنخرطه مع بعض ان شاء الله. الى اللقاء بقى في الحلقه الجايه.